خواص المعادلات التفاضلية. كنا تعرفنا في الجزء الأول على معادلة التفاضل من الرتبة الأولى، والتي تكتب على شكل y' تساوي a y، و y' تساوي a y زائد b. دونك تعرفنا على كيفاش كنحددو الحل العام لكل صنف من هذه المعادلتين، وتعرفنا كذلك كيفاش كنحددو الحل الخاص، يعني الحل الذي يحقق واحد الشرط بدئي. الآن غادي نتعرفوا في هذا الجزء الثاني على معادلة تفاضلية من الرتبة الثانية، والتي تكتب على شكل y سكوند زائد a y' زائد b y تساوي صفر، حيث a و b عددان حقيقيان. نعطيو شي مثال ديال المعادلة التفاضلية على هذا الشكل هذا. دونك إلا قلنا مثلا y سكوند زائد 2 y' ناقص y تساوي صفر. دونك هذه معادلة تفاضلية من الرتبة الثانية، تكتب على هذا الشكل اللي عندي هنا، بحيث a ديما a هو شكون؟ هو العدد اللي كاين، المعامل اللي كاين مع y'، ردوا البال هنا، a هو ديما المعامل اللي مع y'، و b هو المعامل اللي مع y، وبالتالي 2 غتكون هي a، و b غتكون هي ناقص 1، لأن y هنا مضروب في ناقص 1. مزيان. معادلة تفاضلية أخرى نعطيوها كمثال آخر. دونك y سكوند زائد 3 y تساوي صفر. وهذه كذلك هي معادلة تفاضلية من الرتبة 2، تكتب على الشكل الآتي اللي كاين عندي هناك. دونك هذه هي y سكوند زائد، نلاحظ أن y' ما كايناش، بمعنى المعامل اللي كاين عندها هو صفر، زائد 3 y تساوي 0. وبالتالي هذه المعادلة التفاضلية راه هي هذه نيت في الحالة إذا كان a هو شحال؟ هو 0، و b قلنا ديما هو داك العدد اللي مع y اللي هو شكون هنا؟ هو 3. إذا الخطوة المولية هي أنني نعرف كيفاش ندير الحل ديال هذا النوع ديال المعادلات التفاضلية. دونك أول حاجة غادي نديرها باش ندير الحل ديال هذه المعادلة التفاضلية هي أنني خصني ندير تحديد المعادلة المميزة. دونك هذا مصطلح جديد، المعادلة المميزة. دونك تحديد المعادلة المميزة للمعادلة التفاضلية E. كل معادلة تفاضلية عندها واحد المعادلة مميزة ديالها. مزيان. كيفاش غادي نستخرج هذيك المعادلة المميزة؟ ها هي بسيطة، غنستخرجها بهذه الطريقة هذه. اوكي، هذه دابا هي ديك المعادلة التفاضلية E. دونك غنخرج منها المعادلة المميزة على الشكل الآتي. ها هي y سكوند غادي نديرو هنا r او كاري زائد هاد المعامل اللي كاين مع y' غادي نضربو في r زائد هاد المعامل اللي مع y غيكون هو الحد الثابت، بمعنى غيكون هنا b تساوي 0. دونك هاد المعادلة هادي هي كتسمى معادلة مميزة للمعادلة التفاضلية E. وكتلاحظوا مزيان أن هاد المعادلة هادي هي معادلة من الدرجة الثانية. نعطيو بعض الأمثلة خفاف لبعض المعادلات المميزة. مثلا إذا كانت المعادلة التفاضلية على الشكل الآتي: y سكوند زائد 3 y بريم زائد 2 y تساوي صفر. إذا بما أن هذه المعادلة تفاضلية من الرتبة الثانية، دونك غنخرجو لها المعادلة المميزة ديالها اللي هي r او كاري. شكون هو العدد اللي كاين مع y' هو 3، دونك المعامل هو 3، دونك غندير زائد 3، ولكن ماغاديش ندير هنا y'، لا، غادي ندير هنا r. شكون هو العدد فاش ضربنا y هنا؟ المعامل هو 2، وبالتالي غندير هنا زائد 2 تساوي 0. ديما داك المعامل اللي مع y كيكون هو داك الحد الثابت هنا، كيكون بوحدو، يعني ما كنضربوش في r. مزيان. دونك هذه هي المعادلة المميزة للمعادلة التفاضلية E. مثال آخر: إلا عندي المعادلة التفاضلية E هي y سكوند ناقص 5 y تساوي، واخا نديرو بريم هنا، تساوي 0. دونك هذه كذلك معادلة تفاضلية من الرتبة الثانية. دونك معادلتها المميزة هي y سكوند غنديرو دابا هنا r او كاري. نورمالمون غادي نديرو داك زائد a r، حيث a هو المعامل اللي مع y'. مزيان. كاين عندي y' هنا،
دونك المعامل ديالها هو ناقص 5، بالتالي ندير هنا ناقص 5 ار. وهنا قلنا غادي غنزيدو داك العدد اللي كاين مع إيكغيك، المعامل اللي كاين مع إيكغيك هنا ما كايناش عندي، لأن بحال قلنا هنا كاين هذيك زائد 0 إيكغيك، وبالتالي هنا شكون هو داك المعامل اللي مع إيكغيك؟ شكون هو داك بي في القاعدة؟ هو 0. بالتالي غنحيد هاد زائد 0 ونقولو تساوي في الأخير 0. دونك هذه هي المعادلة المميزة للمعادلة التفاضلية. المرحلة الثانية من بعد ما كنلقاو المعادلة المميزة هو نديرو الحل ديالها. مزيان، دونك كما قلنا هذه معادلة من الدرجة الثانية، دونك باش نديرو الحل ديالها غادي نديرو حساب المميز، ياك؟ دونك هنا غادي نديرو حساب المميز دلتا. القاعدة ديالو بالنسبة لهاد المعادلة اللي على هاد الشكل عافاكم، ياك؟ هي أ أو كاري، هاد أ اللي عندي هنا غندير ليه أو كاري ناقص 4 في 1 في بي، بمعنى ناقص 4 بي. دونك كنحسب المميز عادي. مزيان، من بعد فاش كنحسب المميز غنلقى 3 الحالات ممكنة كما كنعرفو، إما دلتا غنلقى أكبر قطعة من 0، إما يساوي 0، إما أصغر قطعة من 0، لأن الهدف ديالي في الأخير هو نلقى الحلول ديال هذيك المعادلة المميزة. إذا غنشوفو دوك الحالات بثلاثة. الحالة الأولى إذا كان عندي دلتا أكبر قطعا من 0. مزيان، اش غنقولو في هذه الحالة؟ غنقولو أن المعادلة المميزة عندها حلين حقيقيين، عندها جوج. دونك غنكتبو هنا إذا للمعادلة المميزة حلين حقيقيين هما، نسمي واحد مثلا R1. دونك R1 كيفاش غنحسبو؟ دائما انطلاقا من هذا الشكل العام ديال هذه المعادلة المميزة، ياك؟ دونك الحل العام، دونك الحل الأول اللي هو R1 غادي يعطينا ناقص A باش تبقى مباشرة، ياك؟ ناقص A، هذا هو اللي كاين مع R، ناقص A زائد جذر مربع دلتا اللي كنتي حسبتيه لقيتيه موجب قطعا على 2. والحل الثاني نسميو R2 غيكون هو ناقص A ناقص جذر مربع دلتا على 2. مزيان، نفس الشيء غادي ندير الحالة الثانية اللي كاينة عندي. إذا كان دلتا يساوي 0، بالتالي غنقول في الحالة هذه أن للمعادلة التفاضلية، عفوا للمعادلة المميزة حل وحيد. دونك للمعادلة المميزة حل وحيد هو نسميوه R0 يساوي، دونك بناء دائما على هذا الشكل اللي عندي هنا ديال المعادلة المميزة، الحل ديال هذه الحالة هذه غيكون عندي هو ناقص A على 2. مزيان، ندوزو للحالة الأخيرة. الحالة الأخيرة إذا كان دلتا أصغر قطعا من الصفر. الحالة الأخيرة دلتا أصغر قطعا من الصفر. إذا المعادلة المميزة غيكونوا عندها حلين عقديين مترافقين. ونكتبها هنا للمعادلة المميزة حلين عقديين مترافقين هما، نسميو الأول R1. أنا معرفتش ندير لك الطريقة باش نحسبها، وإلا واخا إلا كان ديال تصغر من 0، لأن ما كيهمنيش أنا الطريقة كيفاش تحسب في الأول، أنا كيهمني داك الشكل الجبري اللي غتلقاه، ياك؟ تنديرو شي تطبيق وغادي نعطيكم القاعدة كيفاش كنحسبوها. كيهمني في الأخير الشكل الجبري ديال هذوك العدد ديال العقديين. نفترض مثلا داك R1 تحصلتي على الشكل الجبري ديالو على الشكل P زائد I Q، و R2 تساوي P ناقص I Q. دونك حيث P و Q أعداد حقيقية. من بعد ما كنلقاو الحلول ديال المعادلة المميزة، كيجي المرحلة الأخيرة اللي هي 3، استنتاج حلول المعادلة التفاضلية. إذا في الحالة الأولى اللي لقينا فيها الحلول ديال دلتا أكبر قطعا من 0، لقينا أن للمعادلة المميزة هاد حلين حقيقيين سميناهم R1 و R2. بالتالي هنا غنقولو أن غنستنتجو حلول المعادلة التفاضلية، غادي نقولو حلول
المعادلة التفاضلية هي الدوال ياك، وكل حالة غادي نديرو ليها الشكل ديال الحلول ديالها. دونك في الحالة الأولى قلنا هي الدوال المعرفة على الشكل إكس نربطها ب ألفا إكسبونونسيال ار ان، دونك واحد الحل من دوك الحلول اللي حسبتي، إكس زائد إكس بيتا عفوا إكسبونونسيال ار دو إكس، حيث ألفا وبيتا أعداد حقيقية. مزيان، نعاودوها بشوية. عندنا معادلة تفاضلية أو، خرجنا منها معادلة مميزة، حسبنا لها المميز ديالها اللي هو دلتا، لقينا دلتا أكبر قطعا من زيرو، استنتجنا أن المعادلة المميزة حلين حقيقيين هما ار ان حسبناه و ار دو تا هو حسبناه. في الأخير كنجي آخر استنتاج كنقول وبالتالي حلول المعادلة التفاضلية هي الدوال، كتعطي هذا الشكل هذا عفاكم ياك، إكس نربطوه ب ألفا إكسبو ار ان إكس. هاد ار ان هذا كتعوضو بالقيمة ديالو، هاد ار ان كتكون ديجا حسبتيه، مثلا كون لقيتي ار ان هي 3 غتقول لي إكسبو 3 إكس بلس بيتا إكسبو عاوتاني ار دو كتعوضها بالقيمة ديالها إكس، وكتقولي في الأخير حيث ألفا وبيتا عددان حقيقيان. باش بقى لك دابا يعني خصك تكون ضابط مزيان يعني الشكل العام ديال هذوك الحلول. بون، دونك الحالة الثانية لقينا دلتا يساوي زيرو بالنسبة للمعادلة المميزة، استنتجنا أن لها حل وحيد هو ار زيرو وحسبناه بناقص أ على جوج، وبالتالي غنقول ليه أن حلول المعادلة التفاضلية هي الدوال، ونعطي الشكل العام ديالها اللي يكون هو ألفا إكس زائد بيتا عامل إكسبونونسيال ار زيرو كتعوضو بالقيمة ديالو إكس، مفهوم، حيث دائما هنا ألفا وبيتا عددان حقيقيان. وفي الحالة الأخيرة اللي هي إذا كان دلتا أصغر قطعا من زيرو، كنا لقينا أن حلي المعادلة المميزة هما العددين العقديين المترافقان ار ان الذي شكله جبري بي زائد إي كيو، و ار دو هو المرافق ديال العدد العقدي ار ان الشكل الجبري ديالو يكون هو بي ناقص إي كيو. وبالتالي أنا كيهمني دابا هنا الحلول ديال المعادلة التفاضلية هي الدوال التي ستكتب على الشكل، نعطيكم الشكل ديالها هنا. دونك إكس نربطه ب ألفا كوسينوس كيو، الكيو هذا اللي عندي هنا فهم اللي هو ليماجينير ديال هاد ار ان هذا، دونك كيو إكس زائد بيتا سينوس، نفس الشيء هنا كيو إكس عامل إكسبونونسيال بي اللي عندي في الغيال ديال هاد ار ان، دونك بي اللي هو غنضربو في شحال هنا في إكس، حيث ألفا وبيتا عددان حقيقيان. وهذا هو الشكل أو الطريقة باش كنكتبو دوك الحلول ديال المعادلة التفاضلية في هاد الحالة هادي. ردوا البال عفاكم داك البي كيو عندكم تقلبوهم ياك، مثلا ار ان يساوي ناقص واحد زائد جوج إي، و ار دو يكون هو المرافق ديال ار ان اللي هو ناقص واحد ناقص جوج إي. إذا فاش غنجي ندير الحلول ديال المعادلة التفاضلية غنقول ليه راه هي الدالة التي ستكتب على الشكل إكس نربطه ب ألفا كوس. بالنسبة للبي كيو خصنا نعرف نجبدهم ياك، سير ديما هذاك ماشي بحال هنا. شوف انا خذ سواء خديتي ليماجينير موجب ولا سالب راه كيبقى نفس الجواب، ماعادش نلقاو مشكل. خذ مثلا ار ان ياك، الغيال ديالو راه هو بي، بمعنى هنا دابا شكون هو بي؟ هو ناقص واحد صافي، و كيو هو ليماجينير ديال ار ان اللي هو شكون هو جوج صافي. هنا جوج ولا ناقص جوج راه كيبقاو ديما اجوبه صحاح بحال يعني الا خديتي ليماجينير ديال ار ان اللي هو جوج ولا خديتي ليماجينير ديال ار دو اللي هو موان دو راه كيبقاو اجوبه صحاح بحال. دونك الاحسن نخليو هنا جوج هادي، حتى انا عندي اللي هنا عندك تقلبوا معاه فياك، هنا كيو اكس، دونك كوس كيو يعني جوج هي جوج اكس
وكنكمل هادي زائد بيتا سينوس عاوتاني 2 إكس عامل ديكسبونسيال واحد العدد اللي هو بي اللي قلنا هو شحال هو ناقص واحد، غادي نضربوه في هاد إكس هذا، وبالتالي يولي عندنا ناقص إكس. دونك نحاولو نوظفو هاد المراحل اللي هضرنا عليهم في حل ديال واحد المعادلة التفاضلية. إكغيك سكوند ناقص 5 إكغيك بريم زائد 6 إكغيك تساوي 0. دونك معادلة التفاضل المرتبة الثانية كتكتب على الشكل اللي عندي في الخاصية السابقة، وبالتالي أول حاجة قلنا غادي نحددو المعادلة المميزة، نسميها المعادلة التفاضلية إي. دونك لدينا المعادلة المميزة للمعادلة التفاضلية إي هي ار او كاري العدد اللي كاين مع إكغيك بريم هو ناقص 5، وبالتالي عندي ناقص 5 ار. العدد اللي كاين مع إكغيك هو 6، وبالتالي هنا عندي زائد 6 تساوي 0. مزيان. المرحلة الأولى درناها. المرحلة الثانية هو نحلو هذه المعادلة المميزة عن طريق حساب المميز ياك. دونك المعادلة المميزة هي ومميزها هو دلتا يساوي، كندير القاعدة هافاكم اللي كاينة هنا. دابا أنا مبقيتش كنشوف هنا، كنشوف دابا هنا المعادلة المميزة. دونك دلتا قلنا ديجا أنها هي أ أو كاري ناقص 4 سي صافي. هو داك ناقص 5 اللي عندي هنا ياك، ناقص 5 الكل أس 2 ناقص 4 في السي هو اللي كاين عندي هنا في 6 دغيا. دونك هي ناقص 5 الكل أس 2 ناقص 4 في 6. 25 ناقص 24 هي 1. واحد هي موجبة قطعا، بمعنى أن دلتا هو موجب قطعا. ومنه للمعادلة المميزة حلين حقيقيين هما، ونحسبوهم عافاكم ياك دغيا. R1 يساوي تبقى القاعدة تبقى غادي تخدم عادي، المهم هادشي راه بسيط عادي. دونك غندير الناقص ديال العدد اللي مع R اللي هو 5 مزيان، زائد جذر مربع دلتا اللي هو جذر مربع ديال واحد اللي هو واحد نيت على جوج. دائما كنديرو هنا جوج مباشرة ياك في هاد النوع ديال المعادلات. دونك غنلقى 6 على جوج اللي هي 3، و R2 كنشد هداك ما هو R بلاص زائد واحد كنديرو ناقص، بمعنى ندير 5 ناقص واحد على جوج اللي هي 4 على جوج اللي هي جوج. دونك حنا لقينا الحلين ديال المعادلة المميزة. وصلنا دابا للمرحلة الأخيرة، المرحلة الثالثة اللي هضرنا عليها ديك الساعة، كنستنتجو الحلول ديال المعادلة التفاضلية. كنقول ليه وبالتالي حلول المعادلة التفاضلية هي الدوال المعرفة كما يلي. كتعطيه داك الشكل العام اللي هضرنا عليه ديك الساعة. دونك رجعوا ديك الخطوط السابقة في الفيديو باش يبان لكم مزيان. دونك غادي نديرو الفا اكسبونسيال ار ان اكس، دونك غندير 3 اكس زائد بيتا اكسبونسيال ار 2 اكس، بالتالي غندير هنا 2 اكس، ونقول هنا حيدو هاد الفا وبيتا عددان حقيقيين، دونك هاد الزوج هو حقيقي. دونك نديرو مثال جوج. حل المعادلة التفاضلية إكغيك سكوند زائد 4 إكغيك بريم زائد 4 إكغيك تساوي 0. دونك نفس الخطوات ديال الحل راه بحال بحال. دونك أول حاجة نخرجو المعادلة المميزة. لدينا المعادلة المميزة للمعادلة أو هي نخرجوها، دونك غندير إكغيك أو كاري عفوا ار أو كاري. العدد اللي مع إكغيك بريم هو 4، دونك غندير زائد 4 ار. العدد اللي مع إكغيك هنا هو 4 عاوتاني، دونك غندير زائد 4 تساوي 0. دونك هذه هي المعادلة المميزة. ومميزها هو دلتا يساوي، دونك القاعدة ديال دلتا اللي عطيت لكم هي أ أو كاري ناقص 4 بي، حيث هذا هو أ وهذا هو بي ياك. دونك غادي نديرو مباشرة. دونك 4 أو كاري ناقص 4 في 4 أخرى، إلا حسبتوها 16 ناقص 16 هي 0. إذن المعادلة المميزة حل وحيد أو حل مزدوج هو R0 يساوي، وراه عطيت لكم القاعدة ديالو كذلك، قلت لكم في القاعدة ديالو هو
ناقص ا على جوج، حيث ا دائما هو داك العدد اللي مع ار ياك. دونك هي ناقص 4 على جوج هي ناقص 2 بكل بساطة. مزيان. بما اننا لقينا الحل ديال المعادله المميزه، كندوزو للمرحله الاخيره استنتاج الحلول ديال المعادله التفاضليه. كتب لي وبالتالي حلول المعادله التفاضليه هي الدوال المعرفه كما يلي اكس ناقص بي. دونك الحاله الثانيه عندكم القاعده ديالها، حاولوا رجعوا لها في الفيديو ولا سجلوا داكشي عندكم. دونك كتعطينا الفا اكس زائد بيتا اكسبونسيال ار زيرو اللي لقيت اللي هو شحال، هو ناقص 2 اكس. صافي كتعرف داك الفا وبيتا عددان حقيقيان. مثال 3 حل المعادله التفاضليه y سكوند زائد y بريم زائد y تساوي 0. اول خطوه لدينا المعادله المميزه للمعادله هي نخرجوا المعادله المميزه ال او كاري، العدد اللي مع y بريم هو 1 وبالتالي ندير زائد 1 في ار يعني ار، العدد اللي مع y هو 1 عاوتاني وبالتالي ندير هنا زائد 1 تساوي 0. وكاين هي المعادله المميزه، ومميزها هو دلتا يساوي ا او كاري بمعنى 1 او كاري اللي هي 1 ناقص 4 في بي اللي هي في 1 اللي هي 4. 1 ناقص 4 هي ناقص 3 وبالتالي غنلقى دلتا اصغر قطعه من الصفر. اذا للمعادله المميزه حلين اذا تبعنا هذيك الخطوط اللي كنت عطيت لكم في الاول ديال الفيديو. اذا للمعادله المميزه حلين عقديين مترافقين هما. مزيان. نحاول نعطي الخطر هنا بشويه باش مازال باقي عندي مشكل ديال حل المعادله الدرجه الثانيه في مجموعه الاعداد العقديه. اذا المعادله المميزه حلين عقديين مترافقين هما R1 يساوي دونك في الحاله هذه غادي نديرو هنا ناقص ا دائما في القاعده. دونك نعطيك القاعده في الاول هنا باش تبقى عاقل عليها. ناقص ا زائد اي جذر ناقص مربع دلتا على 2 على هذه. دونك غندير ناقص 1 زائد اي جذر ناقص دلتا يعني ناقص 3 هي 3 الكل على 2 اللي غتساوي ليا غنفرق باش نلقى الشكل الجبري. دونك ناقص 1 على 2 زائد اي غنخليها وندير جذر 3 على 2. شتي دابا هنا الشكل الجبري مهم، انا نخدم على داك بي و كيو في القاعده. شتي نقول لي اذا R2 هو المرافق ديال R1 اللي يساوي ناقص 1 على 2 ناقص اي جذر 3 على 2. صافي هي واحد القاعده تتلقى R1 ومن بعد تتلقى R1 ومن بعد تقول لي R2 راه هو المرافق ديال R1 وخد داك الشكل الجبري ديال R1 بلاصه اي اللي كنزيد هنا ديرو ناقص كناقص هنا ديرو زائد. صافي في الحاله حلول ديال المعادله التفاضليه هي الدوال المعرفه كما يلي. وغنشوفوا داك التعبير اللي عندنا في القاعده اللي عطيت لكم. دونك هي الدوال المعرفه كما يلي. دونك اكس ناقص بي. دونك غنديرو الفا كوسينوس. دونك في القاعده كاين عندي نورمالمون كاين عندي كيو اكس. فهم هاد كيو شكون هو الكيو هذا؟ قلنا داك ار 1 هو بي زائد اي كيو. انا ار 1 شكون هو لقيت في ار 1 هو ناقص 1 على 2 زائد اي جذر 3 على 2. وبالتالي شكون هو بي هنا هو ناقص 1 على 2. وشكون هو كيو هو جذر 3 على 2. مزيان. لان هاد بي و كيو هما اللي غادي نخدمو بهم غنعوضهم في هاد الحل ديال المعادله التفاضليه. مزيان. دابا انا ماش ندير ديك كيو قلنا غادي نعوضوها مباشره بالقيمه ديالها اللي هي جذر 3 على 2 اكس زائد بيتا سينوس. في القاعده كذلك كاين كيو اكس بمعنى ندير جذر 3 على 2 اكس عامل اكسبونسيال. في القاعده هنا كاين عندي بي اكس بي فوا اكس. بي هذا هو ناقص 1 على 2 وبالتالي ندير هنا ناقص 1 على 2 اكس.
حيث ألفا بيتا عددان حقيقي. إذا من بعد ما تعرفنا على الحل العام ديال المعادلة التفاضلية من رتبة جوج، راه نقدروا نلقاو أن فشي سؤال يعطي ليا تحديد الحل الخاص. يعني يقدر يقول لك حدد في شي سؤال، يقول لك حدد الحل، كيعطيك شي اسم ديال داك الحل، مثلا اف ولا جي ولا يكري ولا سا ديبون على الاسم اللي عطاك للمعادلة التفاضلية. وهذه المعادلة التفاضلية هي من الرتبة جوج. دونك حدد الحل اف للمعادلة التفاضلية او والذي يحقق، كيعطيك هنا جوج ديال الشروط ياك، جوج ديال الشروط ضروري كيكونوا في المعطيات ديال التمرين، اللي هما اف عند، الى سمى هذاك الحل سمى اف هي ديك هنا اف، سمى الجي يدير هنا جي، وهكذا داو لك ياك. والذي يحقق اف لاكس صفر، دونك صورة واحد العدد معين كيعطي لك هو كيعطينا ايكغيك زيرو، والعدد المشتق لاف عند اكس صفر حتى هو كيعطينا شي قيمة، ماشي بالضرورة ايكغيك زيرو، نسميوه مثلا زد زيرو. دونك هذا هو الحل الخاص. أو بعبارة أخرى المعادلة التفاضلية من الرتبة الثانية تتقبل حل وحيد يحقق هاد الشرطين هادو. هذاك الحل الوحيد خصنا نلقاوه. الطريقة باش غادي نلقاوه بطريقة تطبيقية كما درنا في المعادلات التفاضلية من الرتبة الأولى، يعني كنوظفوا هاد جوج ديال الشروط اللي عندنا باش نجبدوا القيم ديال دوك الثوابت. مفهوم؟ الأمور بسيطة هنا، ما كاينش إشكال. هذا غنخليه حتى التمرين اللي غادي ندير إن شاء الله في الفيديو رقم 3. بالإضافة غادي نشوف واحد التطبيق حتى هو زوين بالنسبة للمعادلة التفاضلية، اللي هو تحديد دالة أصلية لدالة عددية. فهم؟ دونك غادي نوظفو المعادلة التفاضلية، نوظفو الحل الخاص ديالها باش نحددو واحد دالة أصلية يتعاوني كذلك في حساب واحد التكامل. وهذه المسائل اللي هضرت عليها الآن غادي نحاول نخليها نجمعها كاملة في تمرين من 3 أسئلة إن شاء الله في فيديو لا يكون في الجزء 3. ما تنساوش الاشتراك في القناة وشاركوا معنا الآراء ديالكم حول هاد الفيديوهات اللي كنقدموا لكم على القناة، ومرحبا بكم.